ولد عندي طالب، ابوه متزوج على امه بس امه ما تدري. زين، هاي ليش اتذكرها. زين، ويعني ما يدرون ابوه متزوج وما يدرون. زوجة ثانية. زوجة ثانية، وعنده ولد من عندها ومنفصل عليها. زين، من الأولى؟ من الثانية. من الثانية، تمام. ورجع يم الأولى، بس بقى ايش عنده؟ عنده ولد. زين، كبر الولد. شاءت الأقدار، جو الأقدار، اثنيناتهم سجلوا يمي، اثنيناتهم سجلوا يمي خصوصا. الاسم، ها، زين. فلان ابن فلان فلان للرباعي، وفلان ابن فلان فلان للرباعي. انا اقول لهم انتوا اخوان؟ انا اقول لهم بالقاعة انتوا اخوان؟ لا، بس هم يتشابهون. بعد جعفر اخوي يقول لي حبيبي والله اخوان، زين، بس هم يتشابهون. في يوم من الايام، زين، دا احكي وياهم، قلت لهم انتوا شنو متعاركين مثلا وما تعترف بي اخوك وهذا؟ لا والله استاذ من عرفه وهذا منين. المهم، لحد ما اجى ابوهم، جابوا اثنيناتهم قدامي، قال بابا ترى هذا اخوك.